السلام عليكم ومساء الخير متابعينا في سناب مكة. اللهم صل وسلم على الحبيب. غدا بإذن الله وكالعادة السنوية غسل الكعبة المشرفة، والتي ينوب فيها عن خادم الحرمين الشريفين، مستشار خادم الحرمين الشريفين، أمير منطقة مكة المكرمة، وعدد من أعضاء السلك الدبلوماسي في المملكة العربية السعودية. وتجري الاستعدادات منذ وقت مبكر بتجهيز أدوات الغسيل والمواد المستخدمة في غسل الكعبة المشرفة. هذا المساء سيدش معالي الرئيس العام الشيخ الدكتور عبد الرحمن السديس أدوات الغسيل بعد لحظات، وسنطلعكم على كل الأدوات المستخدمة في غسل الكعبة المشرفة. يستخدم في غسل الكعبة المشرفة دهن الورد ودهن العود، وكذلك ماء زمزم والعنبر. هنا دهن الورد الخالص، وهنا دهن العود، وفي هذه الجوالين الصغيرة ماء زمزم. هناك أطياب خاصة بالكعبة المشرفة مصنعة خصيصا، تخلط جميع هذه الأطياب في خلطة واحدة، وهذه عينة من الخلطة المستخدمة في غسل الكعبة المشرفة. توضع هذه الخلطة في أواني من الفضة، وتستخدم هذه الأباريق الصغيرة، وكذلك قطع القماش في غسل الكعبة المشرفة من الداخل. كما يتم تبخير الكعبة المشرفة بالعود الفاخر، وتستخدم في عملية التبخير المباخر الواضحة أمامكم. تستخدم المكانس الواضحة أمامكم والمناشف الخاصة أثناء غسل الكعبة المشرفة. أنا مدير إدارة النظافة والفرش بالمسجد الحرام المهندس محمد الوقداني، اللي يطلعنا على آلية غسل الكعبة المشرفة. حياكم الله. اليوم عندنا الله يحفظكم افتتاح البرنامج التعريفي لأدوات غسيل الكعبة، والمقرر بإذن الله يعني غسل الكعبة وغدا بإذن الله في 12 من محرم. هذه الأدوات زي ما أنتم شايفين عبارة عن بعض القطع والأواني النحاسية التي تستخدم في عملية الخلط وحفظ مياه الغسيل أثناء غسيل الكعبة. زي ما انتم شايفين الخلطة التي تم عملها في عملية الغسيل مكونة من دهن الورد والعنبر والعود، ليصبح عندنا المنتج النهائي اللي هو هذه الخلطة البيضاء تستخدم في عملية غسيل أرضيات الكعبة والحوائط. وهذه المناشف اللي تستخدم في عملية تمسيح الحوائط الداخلية للكعبة، بالإضافة إلى عدد من الأدوات اللي تستخدم في عملية تجفيف ومسح أرضيات الكعبة. أيضا قطع من الفضة زي ما انتم شايفين كلها تم تلاها بفضة خالص. وهذه الأواني تستخدم في رفع المياه من الآنية الأساسية المخصصة في عملية الخلط، ووضعها في الآنية هذه اللي تستخدم داخل الكعبة في عملية الغسيل. هذه أيضا هنا عندنا نستخدم أجود أنواع أخشاب البخور، تستخدم في عملية تبخير الكعبة وتجميرها، بالإضافة إلى أجود أنواع العود ودهن الورد تستخدم أيضا في عملية تطيب الكعبة وحوائطها من الداخل. هنا العربة المخصصة لنقل أدوات غسل الكعبة المشرفة إلى صحن المطاف تنقل في هذه العربة حتى تصل إلى باب الكعبة المشرفة. هنا العربات الخاصة بسقيا زمزم. هذه العربات بإذن الله راح تكون في صحن الطواف للضيوف المشاركين في غسل الكعبة المشرفة مياه زمزم مبردة. وهنا كذلك عربة خاصة بسقيا زمزم راح تكون موجودة في صحن الطواف إن شاء الله بإذن الله وقت غسل الكعبة المشرفة. وصول معالي الرئيس العام لشؤون المسجد الحرام والمسجد النبوي الشريف الشيخ الدكتور عبد الرحمن السديس حفظه الله. وعليكم السلام ورحمة الله. يا مساء النور يا شيخ. ما شاء الله ما شاء الله على بركة الله. حياك الله شيخ. جميل ما شاء الله ما شاء الله. إذا نستخدمه طيب الله الكل.
لكن بختبر انها تجاوز ولا يسعون على ان يكون يستمتع على احسن افضل شيء كل شيء من الاشياء في المجال ما شاء الله. المباخر جميل. كم مبخرة وكم شيء من الطين يسمونه وين؟ كيف؟ اجتهدوا انه يصير احسن شيء. ها؟ حقتنا الورد عبارة عن ماء زمزم وماء ورد ودهن العود. ما شاء الله. طبعا حتى مخلوطة بنسب معينة ما شاء الله وراح تشتيه زي ما تشتهي. هذا غير حق الجدران والارضيه. هو نفسه هو نفسه. بعض الأحيان يستخدم الدهن الله فقط. من افضل وارقى الخدمه في غسيل الكعبه على المناسبه الاسلاميه العظيمه يجب علينا ان نبذل قصارى جهدنا الا ندخر وسعا في تقديم الافضل دائما تطوير العمل بما فيه ان شاء الله الجمع بين ما كان عليه الغسيل في القديم مثلا من الكتاب الثاني وايضا من جديد بحيث نجمع بين كلها مخلوطة. هذه ايوه طبعا هذه الاشياء القديمه كعبة الغراء ما اطيب الشجر وما اطهر الجدران بالنور تغسل. يا سلام. جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس وهذا جديد. طبعا لاحظوا في هذه الناس اكثر من مونه حاول نبرز بين القديم والجديد. ايوه نفس كانه اذا ابتلت بالماء صعب احيانا. بارك الله فيك شكرا للاعلان على شيء لا باس. وان يقدم في الحرمين افضل وارقى واحسن مستوى في كل مجال من المجالات. واهم ما يقدم في الحرمين الحقيقه تلك العقول النيره من ابنائنا وشبابنا ابناء المملكه العربيه السعوديه وابناء الرئاسه وابناء مكه المكرمه الذين يشاركون في هذه المناسبه العزيزه. سنشرف غدا باذن الله نيابه عن خادم الحرمين الشريفين يقوم سمو المستشار. وبكذا نكون انتهينا متابعينا في سناب مكة من تغطيتنا لاستعدادات رئاسة شؤون الحرمين ممثلة في إدارة النظافة والفرش لغسل الكعبة المشرفة يوم غد بإذن الله. راح نستمر معكم في تغطيتنا لمراسم غسل الكعبة صباح يوم غد بعد الفجر مباشرة تبدأ مراسم الغسل بإذن الله. حتى ذلك الوقت في أمان الله. السلام عليكم وصباح الخير متابعينا في سناب مكة. اللهم صل وسلم وبارك على الحبيب. بعد لحظات إن شاء الله تبدأ مراسم غسل الكعبة المشرفة. راح نكون معكم بإذن الله حتى الانتهاء من هذه المراسم. استعدادات الآن لنزول سلم الكعبة المشرفة، كذلك العربات الخاصة بنقل أدوات الغسيل اللي عرضناها عليكم البارح، كذلك عربات سقيا زمزم. تحرك سلم الكعبة يتم وسط حراسة مشددة من رجال الأمن جزاهم الله خير والله يقويهم يا رب حتى وصوله إلى باب الكعبة، كذلك بعد مغادرته من باب الكعبة حتى عودته إلى موقعه الرئيسي. الآن سلم الكعبة المشرفة باتجاه صحن الطواف. وصول سدنة بيت الله الحرام آل الشيبي ونائب الرئيس العام الشيخ دكتور. الآن تم فتح باب الكعبة المشرفة.
المشاركين في غسل الكعبة المشرفة من أعضاء السلك الدبلوماسي ومن ضيوف المملكة العربية السعودية. وصول مستشار خادم الحرمين الشريفين أمير مكة المكرمة الأمير خالد الفيصل حفظه الله مستشار خادم الحرمين الشريفين لافتتاح معرض أدوات غسيل الكعبة المشرفة. في هذه اللحظات يتشرف صاحب السمو الملكي أمير منطقة مكة المكرمة الأمير خالد الفيصل بدخول الكعبة الشريفة لغسلها. يتم إغلاق باب الكعبة المشرفة بعد أن تم غسلها من قبل صاحب السمو الملكي الأمير خالد الفيصل أمير منطقة مكة المكرمة حفظه الله. سادن بيت الله الحرام يغادر الكعبة المشرفة بعد أن تم إغلاق الباب، والآن يتجه سلم الكعبة المشرفة إلى الموقع المخصص له في أروقة المسجد الحرام. الآن السلم يغادر باب الكعبة المشرفة ويعود إلى موقع في أروقة المسجد الحرام. وبكذا نكون انتهينا من تغطيتنا لمهام غسل الكعبة المشرفة في المسجد الحرام. شكرا لرجال الأمن اللي قدموا جهد جبار وجهد عظيم، شكرا عليه، لا حرمكم الله الأجر، يعطيكم العافية وحوش. كل الشكر لكم أنتم متابعين سناب مكة، أطلنا عليكم اليوم، أتمنى أن التغطية نالت على استحسانكم وعلى رضاكم. شاركونا كل الصور ومقاطع الفيديو على هاشتاج سناب مكة.